السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نهضروا فيه على واحد ال méthode سميتها Glascoff. هاد ال méthode هي اللي غادي تخلينا نحولوا واحد l'expression régulière لواحد ال automate fini déterministe. Donc غنبداو على بركة الله. اول حاجة غيخصنا واحد l'expression régulière، par exemple a plus epsilon b a étoile b plus epsilon. اللي خصكم تعرفوا هو كاين plus كاين فيها جوج حالات، soit كتكون مكتوبة الفوق مثلا a plus، soit تكون مكتوبة لتحت a plus b. هاد a plus كتعني ان a غادي تعاود au moins une seule fois، يعني soit غيكون عندنا هاد a plus كتعني soit a soit 2 a soit 3 a et cetera. اما هاد ال plus اللي كتكون لتحت كتعني ou، كتعني هادي او هادي. a plus b يعني soit a soit b. Donc غنبداو بالنسبة لهاد، donc بالنسبة لل plus اللي عندنا هنايا راه كتعني ou، كتعني هادي a او لا ابسيلون. وبالنسبة لل étoile حتى هي راه بحال plus، غير هي كتعني ان الاخر يقدر ما يبانش كاع، soit zéro fois soit plusieurs fois. مثلا اللي كانت عندنا a étoile، donc soit epsilon soit حتى مرة، soit a soit deux a et cetera. كاين واحد القاعدة كتقول a plus كتساوي a point a étoile. Donc غادي نبداو باش نخدمو ديك الطريقة اللي سميتها Glushkov. اول حاجة كنديروها هي كنشدو كاع les alphabets اللي عندنا هنايا وكنعطيوهم ارقام من واحد حتى على حساب شحال كاين واحد. مثلا من غير les epsilons ما كنعطيوهم والو، مثلا a غنعطيوها واحد، b غنعطيوها جوج، a غنعطيوها ثلاثة، هاد b غنعطيوها أربعة، ياك. وفي البداية كاع كنديرو zéro. Donc هنا غنبداو، هادي سميتها transition. كنديرو transition ديال، كنبداو ب zéro هي الأولى، transition ديال zéro ب a، و transition ديال zéro b. كنديرو كاع les alphabets اللي كاينين هنا. في هاد الحالة عندنا غير a و b، donc غير خصنا ندرسو a و b. Transition ديال zéro ب a يعني الا كنا في zéro هنايا، الا كنا في zéro petit a فين غادي تدينا؟ الا لاحظتو هنا petit a غادي تدينا لواحد، donc هنا غنديرو واحد. تصوروا هنا حيت هنا عندنا a plus epsilon، donc تقدر تكون ابسيلون تقدر تكون a. في حالة الا كانت a غادي تعطينا واحد، في حالة الا كانت ابسيلون غادي ندوزو لهاد البلاصة الثانية، البلاصة الثانية فيها b a، وحنا بغينا transition ب a، donc b هنا كاينه b ما نقدروش نديرو transition. و une fois حنا عندنا étoile هنايا، donc هادي كاملة تقدر ما تكونش. Donc في حالة انها ما كانش، حيت خصنا ندرسو كاع الحالات، في حالة ان هادي ما كانش غادي ندوزو دابا للثانية، هادي فيها b plus epsilon. الا كانت b تعطينا 4، حنا اصلا ما بغيناش b، حنا دابا لحد الان بغينا غير transition ب a. وإلا كانت ابسيلون ما غندير والو، donc هنا غتطلع لنا غير واحد بوحدها. بالنسبة لل transition ديال zéro petit b غنديرو نفس الحاجة، هنا petit a عطاتنا واحد، حنا ما بغيناش a، donc كناخدو الحالة اللي فيها ابسيلون. الا كانت ابسيلون هنا donc غادي ندوزو للقوس الثاني، القوس الثاني فيه b 2 a 3، donc transition b غادي تدينا لجوج، هاد جوج اللي كاين هنا. و une fois هنا كاين étoile، donc هادي تقدر براسها حتى هي ما تكونش، donc الا في حالة انها ما كانتش غادي نوصلو لهاد البلاصة اللي هنايا، donc تكون b تدينا ل b اللي فيها 4، donc soit جوج soit 4، donc هادي هما اللي كاينين. دابا خرجوا لينا جوج، خرجت لينا هاد واحد وهاد جوج 4، donc خصنا ندرسو لهم الحالات ديالهم. Donc نديرو transition ديال واحد petit a واحد، donc حنا في هاد البلاصة الا درنا transition ب a، هنا transition b غتدير جوج، حنا مبغيناش b، donc في حالة ما كاين étoile غنحيدوها، donc petit b عاوتاني غتدينا 4، حنا ما بغيناش b حنا بغينا a، donc transition ب a ما غتدينا حتى بلاصة، donc نديرو l'ensemble vide. و transition ديال واحد petit b غنبداو عاوتاني هنا، الا كنا هنا في واحد ودرنا transition B، donc غادي تدير جوج. وفي حالة هادي الا كانت étoile، donc الا هادي الا ما كانتش غتدينا لهاد B اللي فيها 4، donc soit جوج soit 4. Donc هنا ما تزادنا والو، جوج 4 déjà كانت عندنا. غنعاودو ندرسو حتى هي transition، نكتبو هنايا transition ديال جوج و4 petit a. بالنسبة لجوج و4 غادي نديرو جوج بوحدة و4 بوحدة. Transition بجوج، إلا كنتي في جوج هنايا ودرتي transition petit a غادي تديك ل 3، شتي غادي تديك ل a، transition a غادي تديك ل 3. Donc هنا غنديرو 3. صافي هادي اللي كاينه، حيت une fois انت هنا في جوج عندك حاله وحده هي تكون تابعها a، ما كاينش، ما تقدرش تكون شي حاجه اخرى. Donc غتديك ل 3. بالنسبه ل 4 حنا هنايا الا درتي transition ب a ما تديك حتى بلاصه، ما كاينش transition قدام، donc بقات غير 3. نديرو transition ديال جوج و4 petit b. هاد المره قلنا لك هنا في جوج ودرتي transition petit b، ما يمكنش حيت ديما a هي اللي تابعها. Donc وإلا كنتي نشوف 4، إلا كنتي في 4 هنايا ودرتي transition b حتى هي ما غيكون تابعك والو. Donc ما كاين والو. هنا تزاد لينا 3، transition ديال 3 petit a. إلا كنتي في 3 هنايا ودرتي transition petit a ما غادي يعطينا والو، حيت ما كاينش شي حاجه ما كاينش شي a قدام هادي. الا كانت مثلا هادي étoile، الا كانت b a b a كتعاود بزاف المرات، هنا راه 3 راه تابعها b ما تابعهاش a، donc ما كاين والو. ال transition ديال 3 petit b، الا كنتي في 3 مشيتي petit b، donc soit غادي تدوز لهنا غتعطيك 4 الا كانت هنا étoile ما كانتش اللعيبه هادي، donc كتعطيك b، تمشي ل b اللي فيها 4، donc 4. او لا حداو مع هاد القضيه، هنا عندنا b a étoile، b a étoile كتعني b a b a كتعاود بزاف د المرات. Donc 3 اللي كتكون هنا 3 ب a راه كتبعها b، واحد b، و b الرقم ديالها هو جوج، donc راه كيتبعها جوج، خاصك دير هكا. Donc هنا نكونو سالينا، ما تزادنا حتى شي étape اخرى. Donc هنا غنبداو الرسم ديالنا. Les états اللي عندنا هنايا هما zéro، كاين zéro، كاين واحد، كاين 3، كاين جوج و4. صافي. Donc غندير نرسمو zéro، ديما هي كتكون l'état initial، ديما zéro كتكون في الاول هي اللي كتكون l'état initial. Donc كتكون هنا zéro، وقلنا كاين واحد وكاين جوج و4 وكاين 3. بالنسبة les états finaux شنو كنديرو؟ كنبداو كنشوفو كاين zéro واحد جوج 3 و4، 3 وجوج و4. بالنسبة ل zéro كنقولو واش zéro تقدر تكون état final، باش نعرفو واش تقدر تكون état final يعني خص هادشي كامل اللي قدام zéro، هادشي كامل اللي هنا خصو يتانولا. زعما واش كاينه شي حاله يقدر يتانولا فيها؟ كاينه. علاش؟ حيت بالنسبه لهاد القوس الاولاني تقدر تكون عندنا ابسيلون بلاص soit a soit epsilon، تكون عندنا epsilon، donc كتمشي هاد القوس غيمشي. بالنسبه ل b a étoile تقدر، حيت كاين étoile donc هاد القوس يقدر يمشي يقدر ما يكونش. وبالنسبه ل b القوس الثالث b plus epsilon، كاين epsilon donc تقدر تكون، donc هادشي كامل يقدر ما يكونش، يكون عندنا غير zéro بوحدو، donc هادي zéro تقدر تكون état final. بالنسبه لواحد هنا، بالنسبه لواحد واش يقدر يكون état final؟ علاش؟ حيت ملي كدير a واحد، الا كانت a واحد هنايا هذا يقدر يتانولا، هاد b a étoile تقدر تانولا، وهاد b plus epsilon تقدر تكون epsilon، donc تقدر تانولا، donc كتجي a، هاد a un تجي هي الاخرى، الا جات هي الاخرى donc كتكون هي l'état final، ما كاين حتى حاجه قدامها، donc تقدر تكون état final. بالنسبه ل 3 نفس الحاجه، الا كانت عندنا هنا مثلا a 1 b a 3 اولا b a 3 معاوده بزاف المرات ماشي مشكل، هنا كاين حيت قدامها كاين b plus epsilon، donc تقدر تكون ابسيلون، الا كانت ابسيلون غتكون a هي الاخرى، donc و a حيت فيها 3 donc 3 هي الاخرى، donc تقدر تكون état final. بالنسبه لجوج و4 الا كانت غير وحده فيهم état final donc بجوج يقدروا يكونوا état final. بالنسبه الا شفتو هنا 4 هنايا، جات اصلا في الاخر، donc تقدر تكون هي état final. Donc هنا في هاد الحالة عطاونا كاملين état final. نقدروا نشوفوا شي تمرين اخر اللي يكون فيه واحد شوية الاختلاف باش يبان لكم الفرق. Donc هنا دابا غنشوفوا les transitions. بالنسبة لل transitions غنجبدوهم من هادو. Transition ديال zéro ب A كتديك لواحد، Zéro petit a كتديك لواحد، Zéro petit b كتديك جوج وربعة، Zéro petit b كتديك جوج وربعة، واحد petit a ما كتديك لتا بلاصة، واحد petit b كتديك جوج وربعة. Donc واحد petit b كتديك جوج وربعة. نشوف هادي تلاتة petit a ما كتديك لتا بلاصة، mais تلاتة petit b كتديك لربعة وجوج. Donc تلاتة petit b كتديك لربعة جوج، جوج ربعة petit a كتديك لتلاتة. Donc هنا جوج ربعة كتديك لتلاتة petit a، وجوج ربعة petit b ما كتديك لتا بلاصة. Donc غنحبسو. Donc هذا هو l'automate déterministe ديالنا.